الحمد لوليه والصلاة على نبيه، أما بعد. فيا عباد الله، تذكروا ما أمامكم من الأهوال واستعدوا لها بصالح الأعمال، وتذكروا الموت وسكراته وغمراته، فما أسرع الموت وما أبعد الفوت، وما من أحد منا إلا ويذوق ذائقة الموت، كما قال الله جل وعلا: كل نفس ذائقة الموت. فيا أيها الإخوة المتحابون في الله، أكثروا ذكر هادم لذات الموت، وانظروا إلى القرون الماضية، أين آباؤكم؟ أين أجدادكم؟ أين الملوك؟ أين الجبابرة؟ وصلوا كلهم إلى حفرة القبر، كما قال الشاعر: ألا يا ساكن القصر المعلى ستدفن عن قريب في التراب. ألا يا ساكن القصر المعلى ستدفن عن قريب في التراب، له ملك ينادي كل يوم لدور الموت وابنوا للخراب. فاسمعوا هتاف المقبورين، كما قال: ألا يا واقفا على قبرنا، ألا يا واقفا على قبرنا، لا تتعجب من أمرنا، بالأمس كنا مثلكم غدا ستصير مثلنا. فيا عباد الله، هذا هو الموت الذي يفرق بين الأخ والأخوات، وهذا هو الموت الذي يفرق بين البنات والأمهات، وهذا هو الموت الذي يفرق بين الزوج والزوجة، وهذا هو الموت الذي يدمر كل بروج مشيدة. وكيف بكم عندما تأتي ملك الموت وأنت تكون وحيدا، والناس حولك، وزوجتك حولك، وأولادك حولك، وأنت تنظر إليهم وهم ينظرون إليك، كما قال الله جل وعلا: فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. وتفكروا الأحوال الآتية. وتحدث النبي صلى الله عليه وسلم الأحوال القبر، كما رواه الإمام البخاري في صحيحه عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد إذا وضع في قبره وتولى عنه أصحابه وإنه ليسمع قرع نعالهم، أتاه ملكان فيقعدانه فيقولان: ما كنت تقول في هذا الرجل لمحمد صلى الله عليه وسلم؟ فأما المؤمن فيقول: أشهد أنه عبد الله ورسوله، فيقال له: انظر إلى مقعدك من النار، قد أبدلك الله به مقعدا من الجنة، فيراهما جميعا. وأما المنافق والكافر فيقال له: ما كنت تقول في هذا الرجل؟ فيقول: لا أدري، كنت أقول ما يقوله الناس. فيقال: لا دريت ولا تليت. فيضرب بمطارق من حديد ضربة فيصيح صيحة يسمعها من يليه غير الثقلين. أعاذنا الله من عذاب القبر. يا عباد الله، اتقوا الله يا أيها الإخوة. الكيس من الكيس؟ الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله. وما حياة الدنيا إلا لهو ولعب، وما حياة الدنيا إلا متاع الغرور. فنسأل الله تعالى أن يوفقنا لصالح الأعمال، وأن يرزقنا بالحسنات، فنسأل الله تعالى لي ولنا التوفيق.